جماعة، شو اخباركم؟ ان شاء الله اموركم تمام. انا سوبر مبسوطة فيك you guys can tell لانه ليكو انا وين. انا بجزيره الاحلام يلي هي المالديفز. طبعا جينا كرمال نحتفل انا وجوزي ب our anniversary الثالثة الثالثه، فكتير كتير محمسه اني اشارك معكم الاشياء اللي حتصير بالمالديفز، انه عن جد المالديفز جزيرة بتعقد وفيها كتير activities وكتير challenges فينا نعملها، super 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 fun. فانا كتير محمسه تفرجيكم الفيلا اللي احنا اخذينها، فيلا تعالوا معي. جاهزين؟ منكم جاهزين؟ جاهزين؟ يلا. اول ما بتفوتوا على الفيلا طبعا عنا room صغير cute مع ال view wow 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 عن جد. طبعا لانه so cute ال management تبع الاوتيل جابوا لنا هيك كيك تيحتفلوا، لانه بيعرفوا انه ال anniversary تبعنا انا وجوزي. ما عليكم من هالميله، يعني انا بس حبيت دوق شوي الكيك. حتقولوا لي ما حسن جيم ورياضة ورياضة وجيم، بس ارجع على دبي okay ندوق شوي بس شوي ما بيأثر صح؟ ها. على العموم كتير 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 طيبة. أحلى نومة فيكي يا مالديفز. طبعا في عنا البرادي هول blackout، يعني بس نحطهم شو بننام لا تاني يوم. طبعا بنتحكم فيه من هيدا الريموت يلي هون. في عنا هول تبع ال TV. تعالوا ننزل نسكر البرادي. عم طلعها ولا عم نزلها؟ لك طيارة. بعدين في عنا هالاشي تبع ال TV تنحضر شو ما بدنا. لسه عم تنزل. بطل توقف دقيقة مشي الحال. هون mini bar يلي بشرب tea مي هيك شوية munchies. طبعا هولي ما حدا يحكي معي حاكلهم كلهم. fridge يعني الاشياء المعتادة. محل يلي انا بستعمره كليا وما بترك لجوزي ولا محل، ال closet. هون كتير كتير كبيرة و spacious guys عن جد يعني، وفي mirror كتير كبيرة تنعمل outfit of the day. طبعا هاي كتير مهمة لإلي. طبعا مثل ما عم تشوفوا استعملت، it's okay it's okay، هيك هيك جوزي ما بيجيب كتير ثياب. في كمان ال safe box تحطوا فيه ال jewelry تبعكم. هون انا كتير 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 بحب هالمرايات والاضاءة يلي عنا هون خطيرة لل get ready with me، عن جد عن جد it's perfect. بشيل الميك اب بحطه. وفي عنا guys امبارح استعملت هيدا ال bathtub، عن جد so relaxing مع هيدا ال view، عن جد شي خيالي. تخيلوا انكم عم تاخذوا shower على هيك view، تخيلوا عن جد عن جد وين نحن قاعدين، شي كتير حلو ومرتب. اذا بدكم لكم اسم الاوتيل اكتبوا لي بال comments وبعطيكم كل المعلومات يلي تحتاجوها. وهون في عنا ال shower طبعا ليكو قد ايه كبير، عن جد عن جد اكبر من ال living room تبعي بدبي. يي لساتني لساتني هون جيت. وهون طبعا التواليت عزكم الله. وفي هون عنا ال desk، هون جوزي اذا بده يعمل meeting مثلا، اذا انا بدي اعمل editing لكذا فيديو يوتيوب او shorts او reel، جايبه كل شيء معي. انا جاي وجاهزة للمالديف، جايبه طبعا ال stand، الكاميرا تبعي، ال light، التليفون الثاني اللي عليه الحسابات. يعني هون corner ال editing بامتياز. ما تنسوا انكم تجيبوا طبعا هيك chargers معكم تيسهلوا عليكم الحياة. تجي فيها طبعا كذا، يعني وين ما بتروحوا ما بتعانوا. هاي طبعا perfect لل YouTubers، يعني content creator بالاجمال، تسهل عليكم الحياة بكتير. في مروحة guys، هاي انا ما شفتها قبل. بدنا ندور المروحة، يا هيك كثير اجواء. انا كثير ما بحب صراحة، ما بفضل ال AC، انه بحسه هيك لما بنام على ال AC بوعى جسمي كله مكسر، فبفضل صراحة مروحة وهيك اشياء بحسها احسن و it's more healthier for the body. هلا خلونا نشوف مع بعض ال view الخطير الجبار. فولي هال view، الله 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 الله. عنا طبعا ال pool private تبعنا، المسبح تبعنا، طبعا كل شيء guys اذا بتحبوا الخصوصية فطبعا كل شيء private، ما حدا بيشوفكم، ما بتشوفوا حدا. في احلى من هيك؟ طبعا هون اذا بدنا نتشمس، بدكم ناخذوا tan، اذا بدنا ناخذ tan هيك حخلص الفيديو حكون عامله بهال position حرفيا. طبعا انا هاي شايفتها على كل ال social media، كل التيك توك والانستغرام بفرجوني هاي. نجيب هيك شيء، تعال نجرب عليه الترند تبع انه نتغطى وننام هون وحرام ومخده وهيك ونشوف النجوم بالليل، انه كثير aesthetic. حجربها اليوم غالبا بالليل واكيد حصور لكم. شوفوا كيف يعني عن جد هن كثير حريصين انه يكون privacy 100%. ففي حيط هونيك كمان عازلكم عن ال neighbors تبعكم او الجيران حتى ما حدا يشوف تاني. فعن جد يعني اذا انتم حتى محجبة او عندك اولاد ما بتحبي، كثير perfect لل privacy. وحتى اذا انتم مثلا شله بنات عبالكم تروحوا تستمتعوا بوقتكم، فيك تجي مثلا انت واثنين ثلاث اربع رفيقات هيك تجوا مع بعض. لاحظت هالشيء كثير بال island صراحه، في كثير بنات بيجوا هيك مجموعات وعن جد are enjoying. مش ضروري انك تيجي بس مع جوزك مع امك، لا، في حتى فينا نجي شله رفقه، كثير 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 حتكون fun اكيد. تعالوا فرجيكم my best part هون بالاوتيل، لانه انا حدا بعشق البحر، بعشق بعشق شيء اسمه البحر. بننزل على الدرج وفي عنا البحر direct، يعني ننزل ونسبح على طول. Wow، عن جد حخلص الفيديو نازله هون كمان. انا already عرفت شو بدي اعمل. تحتنا شو في؟ يا عن جد نحن تحت البحر guys، يعني wow، حرفيا wow wow wow، ولا غلطة ولا غلطة. وبهيك يا حلوين خلصنا ال tour تبع اليوم. اكتبوا لي بال comment شو.